سلام عليك. وعليك. اتفضلي يا حبيبتي. شكرا يا حبيبتي. متهيألي انت عارفه انا جايه ليه. لا جايه ليه يا اختي؟ عشان فلوس الجمعيه طبعا. امال عشان ايه؟ لما تكوني فايته عليا امبارح الساعه 10 ونص بالليل اقول لك مفيش، تروحي فايته عليا الساعه 10 الصبح هيكون ايه اللي جد؟ خلصت رقصتي في شارع الهرم وجيت لك بالنقطه. والله اللي اعرفه ان اللي يدخل جمعيه يلتزم بمواعيده. ايوه يا حبيبتي، بس احنا جيران المفروض نصبر على بعض شويه. ويا ترى بقى لما يجي دورك هتصبري؟ ده انت المره اللي فاتت كنت هتصوري قتيل لما استاذ محسن اتاخر يومين. مش اسبوع اهو عندكم جمال اتصرفوا معاه، ولا انت ما عندكيش راجل يتكلم؟ اخرسي يا ليله الربايه. جوزي؟ جوزي راجل وسيد الرجاله. خرسه لما تخرسي كليه قله الادب ملزقه. هنبتدي بقى شغل البلطجه وقله الادب. ما انت قلتيها ليكي راجل يترد عليه، هو بقى يشيل وزر قله ادب مراته. اوعي مرروا عشتك يا بعيد. لا هتتقطع ايدك. نهار اسود. ايه عليات؟ ايوه يا جماعه، انا اتخانقت مع الوليه المعفنه المزيته اللي اسمها سناء. اتخانقت معاها ليه بس؟ ايوه اتخانقت زي ما بقول لك كده. شوف بقى هتعمل ايه في فلوس الجمعيه، ولا هتتصرف ازاي مع جوزها الثور اللي اسمه الضفراوي؟ تاخد فيتامينات، تشرب ميه ساقعه، تاكل طاقه زياده، مش قصتي. اديني اهو بلغتك عشان ما تقولش ان انت بتخت على اخواني. حاضر يا عليات، حاضر. حضر لك الخير يا اخو. سلام. هو انا صغير يا استاذ محمد معاك؟ انا بقول لك خلصانه هتبقى خلصانه، ما تشغلش بالك انت بالحوار ده. مش عايز اي لات تاني. خلصت؟ خلصت. تمام؟ تمام حبيبي. دقيقة وهجيلك. في ايه يا دفراو؟ في تناحة وتلاحة وقلة حق يا عم جمال. هو في ايه؟ القوالب نامت والأربعة قامت ولا ايه؟ أنا مش فاهم قصدك. فلوس الجمعية وفوق منهم 200 جنيه تأدي فيهم مراتك. لإلا والمصحف ما هيخليها تعرف لك وش من قبل. قدامك 24 ساعة تغطس وتقف ب 600 جنيه. 400 للجمعية و200 تأدي فيهم مراتك. وصلت يا دلايح؟ ما تشتمنيش. أنا ما اسمحلكش. وكمان أنا ما بتهددش. طب اصبر عليا يومين بس، المبلغ كتير. خلاص يبقى جماعتك تيجي لحد البيت وتستنظر الاذن بالدخول عشان تتاسف لجماعتي، وساعتها ممكن استنى عليك لاخر الاسبوع كمان. طيب طيب. هو ايه اللي طيب؟ خلاص طيب، يا اما هبعت لك الفلوس يا اما اخلي. يا خسارتك يا رجوله، انت كمان مش عارف تحكم بيتك؟ مش ضامن تمشي كلام على مراتك ولا لا؟ بص يا ده، انا برضو مش موضوعي، انا هستنى عليك للاخر يا لايح.